إن منذ ظهور تنظيم داعش الإرهابي كانت للدولة التركية علاقات وثيقة مع تنظيم داعش، سواء من الناحية اللوجستية، سواء من الناحية العسكرية، سواء من الناحية المادية، وسواء من ناحية تسهيل مرور عناصر داعش إلى سوريا أو العراق، علما بأن التقارير الدولية أكدت بأنه تم دخول أكثر من 1700 داعشي إلى سوريا والعراق، وجميع هؤلاء عناصر دواعش تم دخولهم إلى الأراضي السورية والأراضي العراقية عن طريق الدولة التركية. إضافة إلى ذلك صدر كثيرا من التقارير من المنظمات والجهات الدولية ومن الصحف الدولية تؤكد بتورط الدولة التركية وعلاقاتها الوثيقة مع داعش. ومن هذه التقارير أعلنت هيئة مراقبة التمويل العالمي بإدراج تركيا على القوائم الرمادية السوداء. وبالرغم من وجود جميع هذه التقارير وهذه الأدلة تركيا تمول داعش، إضافة أن تركيا عضو أساسي في التحالف الدولي في مكافحة الإرهاب، ولكن مع الأسف تركيا تستغل حتى المجتمع الدولي. من طرف هي عضو في التحالف الدولي مكافحة الإرهاب، وبطرف أساسي تدعم الإرهاب بأقصى وبكافة أنواعها ودرجاتها داعش وتنظيم القاعدة. ولكن في الواقع العملي ما زالت تركيا سواء في المدن التركية سواء في المناطق الواقع تحت سيطرة الاحتلال التركي، تركيا هو الحاضن الأساسي لداعش. وخير الدليل على ذلك عندما قام التحالف الدولي باستهداف البغدادي، فتبين بأن بغدادي كان في إدلب ولا يبعد أميال عن حدود الدولة التركية، أي كان في حماية الدولة التركية، إضافة إلى ظهور كثير من علامات وعناصر داعش في المناطق المحتلة ومنها في منطقة عفرين. فعلى سبيل المثال في 2019 ظهر صور لعناصر وشعارات عناصر داعش في ناحية الشيخ الحديد بالذات، إضافة إلى تنظيم جبهة النصرة التي تعتبر من المنظمات الإرهابية والمدرج اسمها على قوائم إرهابية. ففي 2019 فصيل الزنكي في قرية رمادية التابعة لجنديرس، فقام الفصيل بإخراج عناصره من القرية وقاموا بجلب عناصر من جبهة النصرة في قرية الرمادية، ولكن باسم عناصر فصيل الزنكي وغيرهم من الحالات. إضافة أثناء قيام قوات يبكي بتحرير مناطق الشعباء، فمناطق الشعباء كانت تسيطر عليها تنظيم داعش الإرهابي، فجميع هؤلاء العناصر قاموا بالفرار والتجأوا إلى تركيا وخاصة إلى منطقة عزاد. فنحن لدينا بالأسامي من كان هناك أمراء لداعش في قرى حلبل وغيرها، والآن هم قادة في ما يسمى الجيش الحر. فمنهم مثلا عبد الجبار الأحمد. عبد الجبار الأحمد كان أمير لداعش، والآن هو موجود في عزاز ومسؤول في ما يسمى الجيش الحر. أبو المغيرة كان من المسؤولين ذو منصب وهو من قرية حربل، أمير داعش، والآن هو بحماية ومقيم في تركيا. أبو كرمو كذلك كان من قرية حربل، والآن وهو مقيم في تركيا وتحت حماية السلطات التركية. كذلك أمير لداعش في قرية الشيخ عيسى. كل هؤلاء كانوا أمراء لداعش، ولكن أثناء تحرير هذه المناطق هؤلاء الدواعش لجوا إلى تركيا وقاموا بتغيير لباسهم. إجبار وترساجي برونيجن يعني مال خدا أوجد حبس كده مانا إجبار راستي دزدريجية نتن يا راستي تجاوز نتن يا راستي شدة نتن برانيد مال خدا يعني التزام لكن درنا كفن دروجي أفجي قشتي لهمبري دنيا عالمتي ما شاندن افتشتي قوتي كرنجي بأري كرنا دولة تركيا وبدستي شتاي تركا تيما شاندن بسر جيه قداغر كريم ده سالا بوريدا جنك دبن اشكنجي ده تكشتن ده حبسادا دوسسي يعني ببرياركي دولة تركيا ده تكشتن جدا وسيزار وكاتن كشتن أب هجمار يعني هدي إجمار جو بدزد كابن دستي مايا يعني إجمار هيجي دولة تركيا قصري كانت سر
سر ود شيري سر دجريد ناخذ دركابن رغم يعني هجمارك هندك ددن اما دیساجی دبیگو ما فی مروفا لهمبری وی که بریار بگردانا بچیا چاره سریک جوی انسانا را بدیا ما فی مروفا چاره سری جوی انسانا را بدیا لما خابن او یک نهاته کرن و حتی نهاجی نته کرن حتی الفيديوية دندر حبسه تركيا يقول لملي باكور دوي داري دا جنازة إنسانا در خستن جي يك جنة راستي تجاوز جهاتي دايك زاروك كيا او داوية دا اف جنهاتي كشتن لكي ويسي خرجي اف دفي روجي داوية دا يعني في روجي كنا ام جيان دكن دا جنازة في إنسانا جندر حبسه در كتن وش خيري وي إنسان قوتينا كشتن وتينا وشارتن يعني بين نوفي وانا دارخين بين نوفي وانا ديار بكن اف كريار جشتيجي يعني دولة التركي AKP بارتي AKP بر برسيارة جبر فيكي لهم بري دنيا عالمي بر برسيارة في كريار قوتنا كرن دندر عبنيدا ودهندر حبس تركي جشتيدا ام وكا ريخستنا جن ام بانج ما في مروفا في جيوني دكن كاغو در باس من هندر تركيا هرن في جريمة جوهاتنا كرن توثيق بكن حدا كيش دولة تركيا ردينا حدا كيش كشتنا إنسانا ودست درجة سر إنسانا راجن بيأخورت بيا ردينا براستيل سر مجارا دست درجي دولة تركول سر جهن ديروكي وشنواري چه دبه بلکه 4 سالا دا اف تشتاد روژه داره لکیلکی او دست دریجیل سر تشتین دن گوتین چه کرن اما بشا شنوارا تایبتمندی آخا گو اف جهد دیروکی و شنواری گر هات خرا کرن یعنی زراره کی ابدی ته چه کرن تنکانه وی جهنا و گرینه سر و اساسه دولت ترکی برنگه کی سیستماتیک بزانبون و جهد دیروکی و شنواری برای با ماشینه انگران جرافات و جهنا به دجواری ایرش سر چه دکی و خراکرن تیدا چه دکی و کولان تیدا چه دکی یعنی لحری معفرینه قرکرن کی دیروکی تی چه کرن خرابینک تی چه کرن یعنی دگوری دسته مده های جیک لحری معفرینه نمایی و نهاتی خراب کرن همی جه دست دریجی لسر هاتی چه کرن دمل دوکومنت کرن و جهنا دا ام وقت کارگری ام آستانگیت مازن دکشینن جبر گو اف جهنا دبن چاو دولت ترک دانه نیل کس نیزی که ببه یعنی وینه یا بگیره یعنی پرچه این ویدیو بگیره لسر و اساسه مثلا دوکومنت کرن و جهنا رنگه کی yani em nikanin zû bi zû yanjî birengekî ecele em vê cihna em dokument bikin ji ber got wesaîq destê me da tinane yani piranî cihd got di 2021 da me dokument kirine piraniya wê cihna اعتمادی من سر صور فضائیه بی دریا صور فضائیه رو ما اف جهنا ما تثبیت دکرن گو اف جهنا هاتن خراب کرن و هاتن ویران کرن ذاتا مسئله صور فضائیه جی یعنی ریکه که علمیه نه شاشه اما صورت سر عرضه یعنی پرچه ویدیو بلکه می 2021 دا نبیهوری جمعه چند صورت و چند پرچه ویدیو هاتن و ما او تشناجل سر روی پلا کارگریه ما بلاف کرن و ما بعالمه رو پار بکرن عبر فصائلها الموالية لها وبالأخص الفصائل التركمانية تزداد يوما بعد يوم والوضع في عفرين أصبح أكثر صعوبة وخطورة كاد أن تشبه بغوانتنامو على لسان أحد اللجان الموالية للائتلاف السوري عندما
زار قرية أو ناحية الشيخ حديد ووصف عفرين بغوانتنامو نظرا لزيادة حد الانتهاكات في هذه المنطقة، ووصف بأن ما أتوا بهم إلى عفرين عبارة عن لصوص وسراق ويعني مرتزقة لأنهم قاموا بالسلب والنهب والسرقات، يعني ما تركوا شيئا وإلا يعني موبقة وإلا ارتكبوها في عفرين. وعام 2021 نعلم كان يعني وتيرة الانتهاكات أكثر من الأعوام السابقة، خاصة في موضوع قطع الأشجار، في موضوع الاختطاف والاعتقال. يعني التغيير الديموغرافي كان الحدث البارز في عفرين من خلال بناء المستوطنات. يعني ونستطيع القول بأن هذه الانتهاكات طالما في تزايد، لأن الدولة التركية تريد بصفتها كدولة احتلال تريد أن تستمر في استكمال سياسة تغيير ديموغرافي في عفرين لتنهي هذه السياسة ولتبدأ بالخطوة الأخرى ولترسيخ الاحتلال وتتريك المنطقة. وهذا ما يجري العمل على قدم وساق في عفرين من قبل السلطات التركية بكل أجهزتها المتواجدة، وأيضا عبر 50 فصيل سوري مرتزق الموالي لتركيا في عفرين. وكان وتيرة الانتهاكات أو حصيلتها نستطيع القول بما الذي قمنا بتوثيقه كمنظمة حقوقية وفق الإمكانيات المتاحة، وما قمنا بتوثيقه لا يمثل 30% من مجمل الانتهاكات تحصل على أرض الواقع في عفرين. فكان نصيب القتل 49 شخص، بينهم 13 من أو امرأة و13 طفل. وأيضا كان 6 أشخاص فقدوا حياتهم تحت التعذيب، بينهم 2 نساء. أيضا موضوع الخطف والاعتقال، يعني العدد بكثير جدا، لكن اللي قمنا بتوثيقه نستطيع القول أنه يتجاوز 660 شخص ما بين الأطفال والنساء. يعني كان نصيب النساء بين الاختطاف والاعتقال ب 75 امرأة و5 قاصرات زائد طفلة رضيعة. الأشجار التي تم قطعها أكثر من 16500 شجرة، وحرق أكثر من 5000، واستيلال أكثر من يعني 11000 شجرة وأكثر، لأنه التوثيق لا يمكن تحديده بشكل دقيق لوجود مخاطر أمنية من قبل فصائل تهدد حياة المواطنين. يعني 2021 سال دن قدكي اصلا تنقاني تشتين العفرين دقاومة 3 سال و 4 سال دا يجديروك تركي تقدكي نعم مرة نقاني تشتي هيرو بنرخينا بحللنا دروي ديروكي نعم بقرن ديروكي بقرن دست ديروكري دولتك تركي كوماري تركي اصلا هبد يعني هب كومارا سر نتو پرستی تسبیک نتو با دیرک جی درباسی نتو پرستی بو فلسفه اساسی و کمارا هاتیه آوا کرن برزگری که او قریزی او تشتی العفرین دبند انجام ذهنیت دولت ترک انجام ایدئولوژی دولت ترک سر هاتی آوا کرن انجام دستور دولت ترک يعني دروي تركاتش نقبول كرن السر به اساسی 700 سال ترک نتن الهمبر کرد کرد حتمها يعني بالتكوشين خواب بخوات خواب قرباني خواب بردوامن لبر نتو هنا هاتن قركرن جملده هاتن قركرن يعني جمان ندوره قركرن أرمانيا قركرن أشورا قركرن كلدانيا قركرن يونانيا هوا جيب دستي ترك چی بو بحضاركم كجي دسر دستي ترك الهمبر لسر خلق ماي كرد الباكوري كردستاني هاتا چی کرن هوا جي انجام چیه انجام نتو پرستیه او اول پرستیه نها في 20 سال داویه او فاشیزما هر دگیشتن هفده اول پرستی ده او نتو پرستی ده ده هف بایمان او تحالف اکپی و مهپی التحالفين ها چند سال دا بردوام دکه التحالف کی هری خطره لسر کردا و لسر ترکا و لسر حمی هرمی تشتی العفرین دقاومه
ناقد كريا جديروكي نهار روجانا او يعني دستدرجي فاشيزم التركي لهندر تركي لهندر باكوري كردستان كشتني شهيد دانيز بارويز هبو كشتني مالبتا كي تمامين القوني هبو كشتني جوانا كي تانيش برغو قهداري استرانا كي بكردي ذكر كشتني جودكاريا تاني بكردي داخبي ارنو هير تشتي العفرين دقاومه كوك ناقوتاش تشتي جديروك تركا ناقوتاش ايديولوجي تركا نهاد تركي يعني بر خراب اف کومی چکدار هونین یعنی کومه هف کرن برای خستن کرن خراب برای خستن کرن جبرگو یعنی پشتی مصالحات السوري چه دبو انجام اود اسیتانا هف هریمت کمشار چه کرن گیشتی هف گروبت چکدار وانا بالدولة را بحكومة سوريا را هف ناكري حمي كوم كرن خستن هريمة ادلبي